خاوتي مرحبا بكم. magasin تاع بليده، امطار بقوه، خير ان شاء الله خير. هذا ما شاء الله. خوتي مرحبا بكم في شركة اوريجينال شي اخينا. اليوم رانا في المحل تاع بليده، جو جد رائع، كنا نسمع بوش رايقات ما شاء الله، ربي يبارك لنا وربي يجيب ان شاء الله يجي معاها الخير. اليوم جينا نبريزونتي لكم quatre modèles de sweat، راح تشوفوهم في الفيديو ان شاء الله. Bon l'équipe، هدايا sweat جاك جونز. Voilà l'équipe، هم les modèles بالواحد، هذا في ال blanc، هذا في ال noir. هكذا انا كملنا جاك جونز، انا جزنا ال Gros H. L'équipe Gros H حاجة شابه وخدمناه déjà. هذا في ال noir ديالو، هذا في الباش، حاجة ما شاء الله. L'équipe هذا برومو، زوج حبات 700,000، حبه 420. هذا ما شاء الله ليك l'équipe، les modèles غير قلب الحبة ما شاء الله، الله يبارك، اللهم زيد وبارك. هاوليك le rouge ديالو، le gris. Après نجوزو لل Champion. ال Champion درنا به حاله وراه مازال كاين ما شاء الله، quantité شابه ما شاء الله. هذا راه promotion، حبه 320، زوج حبات 450. L'équipe هذا ما تراطيوهش، حاجة شابه. هذا le rouge ديالو. Voilà l'équipe، فيه بزاف les modèles، انا صورنا لكم à peu près quelques 6 7 modèles، 8 موديل. شرفونا بحضوركم والسلام عليكم ورحمة الله.